السلام عليكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة وبكل فرح وسرور. اول حاجه قبل ما نبدا الفيديو كنتمنى يكون ديك الشرح يعني فادكم وضحت لكم الصوره ولا وضح لكم الكور وبان لكم يعني فين ماشي الكور. كنتمنى تكون يعني فهمتوا مزيان. وسمحوا لي حتى كنت عطل على حساب الكونيكسيون، وبحكم اني هذه 3 سيمانات دابا ما شفت في الكور يعني حتى انا بديت تنسى عليا براسي، يعني كنرجع من جديد. بحكم اني باقي للإيمينولوجي، يعني هاد الفيديوز كياخدو مني وقت طويل بزاف. ودابا على بركة الله نشوفوا هاد لي سيسي، نشوفوا ما امكن لي سيسي نراجعوهم. بالنسبه هذا امتحان 2018. هاد الشيء اللي الفوق يعني هذا كامل كيهضر لنا على السونسوريال. حنا السونسوريال يعني ما عندناش داخل. اذا نشوفوا ما يتعلق بالغينال. هنايا اون بريزونس دو فازوبريزين اللي هو ادي اش ولا الافي بي قلت لكم البارح، يعني في هذاك الفيديو يمكن 3. ما قالش على الرقم بالضبط. قلت لكم هاد الفازوبريزين كيفرزوه لنا دي غلوند عندنا في الدماغ، ياك كيعمل لنا بزاف د الحوايج، ومن بين هاد الحوايج كيفافوريزي لا ريابسوربسيون دو لو، ياك. هنا قال لك في البريزونس ديالو لي بلو غروند فراكسيون دو لو فلتري اي ريابسوربي دون اكبر كميه الماء فين كيتريابسوربوش تيوب كونتورني بروكسيمال انس دو إلي تيوب ديستال كانال كوليكتور ولا كانال كوليكتور ميدولار. هنايا كورتيكال وميدولار يعني نفس الحاجه، هو اصلا كانال كوليكتور يعني مشروك. بالنسبه لهذا لي تيوب حنا عارفين تيوب بروكسيمال هو قلنا فيه 80% كيعملنا الريابسوربسيون 80% د الماء. وهاد الفازوبريزين كاين ولا ما كاين ما كيهمناش، يعني حيتاش في تيوب كونتورني بروكسيمال عندنا الريابسوربسيون اوبليغاتوار دو لو. قلت لكم اوبليغاتوار بالنسبه للبروكسيمال وفاكولتاتيف بالنسبه يعني ديستال، يعني واحد كونترولي واحد نون كونترولي. بالنسبه للتيوب كونتورني بروكسيمال نون كونترولي، يعني هاد الفازوبريزين ما عندهم اي ما كيكونتريلي لنا والو. هنايا سؤال 22 اون بريزونس دو فازوبريزين لا ريغولاسيون فراكسيون هي قال لك لا بلو غروند فراكسيون يعني منين ما كيكونش ومنين كيكون. حنا يعني قلنا بحال كان بحال ما كان، يعني ما كي يعني حنا عندنا الريابسوربسيون في تيوب كونتورني بروكسيمال اوبليغاتوار كيكون عندنا 80% د الماء، واخا. ايه parmi les substances suivantes qu'il est sont celles dont la clearance est supérieure à 0 à l'état physiologique. قالك شنو هو هنا اللي عنده الكليرونس ديالو اللي كنحسبوه كنلقاوه كبار من صفر. يعني هادو كاملين عندهم الكليرونس كبار من صفر، سي ال موان ان ا بلس الكريتينين لوري، يعني هادشي كامل كيبان لنا في الاخر، يعني الكليرونس ديالهم كبار من الصفر. يعني حيتاش كيبانوا لنا في الاخر علاش الجليكوز ما كيبان لناش، يعني كيوقع له الغيابسوربسيون قلنا 100% هو لي زاسيد اميني، واخا. Parmi les propositions suivantes, quelles sont celles qui correspondent à une fonction afin rénale. suivant quelles sont les régulations de. قال لك هذه هي اللي قلنا في الصفحه الاولانيه. اول وحده قلت لكم قلت لكم الفونكسيون الغينال فونكسيون دو لوران. شنو كيعملنا الريغولاسيون دو فوليوم عفوا اكسترا سيلولار، régulation de la concentration plasmatique du glucose وكيعمل لنا synthèse de glucose، ما كيعملناش régulation de la concentration du glucose. La régulation de tension artérielle هي excrétion des produits finaux du métabolisme des protéines، يعني الاكسكريسيون داكشي كامل اللي ما لي ميديكامون داكشي كامل اللي ما فهمتني اللي ما عندوش هذوك كاملين كاينين في ديك اللو ود البوليكوب غتلقاوهم. Parmi les propositions suivantes, quelles sont celles qui contribuent à la formation d'urine concentré. قلت لكم في ديك اليورين كونسونطري اليورين ماشي كونسونطري هادشي كيتعلق بالماء. قلت البارح وريتها لكم يمكن في الفيديو ما قبل الاخير، بغيت نوريها لكم هنا. البارح قلت لكم يعني ماشي مهمه بزاف، ولكن هي كتبان لي هنايا ما نعرف فين هاد البي دي اف. هذا مشكله هادي هاد البي دي اف بلاتي نوقف.
ها هي هنايا عندنا كونسونطراسيون اورينير. فوقاش كيكون الكونسونطراسيون يعني اورينير ديليوسيون اورينير. ملي كيكون عندنا قلنا هو لا سيكريسيون فازوبريزين. ها هي المهم هو هذا انا غنشرح لكم تما، نكمل لكم الشرح تما. يعني هنايا ملي كيكون الماء بزاف شنو كيكون يعني كيكون بعض المرات كونسونطري ولا ماشي كونسونطري. بلاتي ترجع لكم تما. هي فين حنا قالك ترونسبور اكتيف دو ان ا سي ال دو تيوب كونتورني بروكسيمال. حنا خصنا نعرفوا علاش امتى كيكون عندنا لا فورماسيون دورين كونسونطري. ملي كيكون عندنا l'imperméabilité de l'eau de la branche large ascendante de l'as de Illy. Perméabilité de l'eau élevée du canal collecteur en absence يعني de vasopresine. هاد لي دو ملي كيكون عندنا الامبيرميابيليتي ديال لو، يعني حنا اصلا قلنا في لارج اسوندونس ما كيكونش عندنا الماء نهائيا. يعني امتى؟ ملي ما كيكونش عندنا الماء ومني ما كيكونش عندنا الادي اش. حنا قلنا الادي اش كيفافوريزي لنا يعني كيفافوريزي لنا لابسوربسيون د الماء. وتما ملي كيكون عندنا وفي لارج اسوندون قلنا حنا ما كيكونش عندنا دائما الماء. ومني ما كيكونش الماء يعني يكون لي كولورين كونسونطري. هي ديك الجدوله تشوفوها تما. ملي كيكون عندنا الماء قليل كيكون عندنا لورين كونسونطري. واخا concernant l'ins large 26 concernant l'ins large ascendante de Illy ياك possède un transporteur d'adoma de sel suite la fournisade. هذه البارح ممكن نوريها لكم، انا نرجع نوريها لكم. ها هي ديك فورميسيد هي هنايا فلانس دو اللي اسوندونس. ممكن تشي البارح ردت لها البال في ديك الفيديوز الاخر. قلت هذه ماشي مهمه، ساعه هي مهمه ساعه يعني سطاع. واخا في كنا suit l'administration de formicide de grand volume d'urine dilué sans produit. يعني كيكون عندنا بزاف l'urine dilué sans produit. يعني حتىش اصلا ما كيكونش عندنا حتىش تما تشوفوا ديك الجدول اللي وريتكم عاوتاني قبيله ديك عاد دابا. يعني دابا قلت لكم باللي ملي كيكونش عندنا الماء كيكون l'urine بزاف ياك. هنايا هاد الاقتراح الثاني ولا الاخراني تما لو لاس دو اللي اسوندونت. وقتاش ما تشوفوا الماء يعني يعني ماشي صحيح بجوج ماشي صحاحين. واخا هذه من نفوتوا عليها تنعاود نشوفها معكم. هنا لي كيستيون من 32 ل 36 كاينين بهذا الشيما. زعما قال لك زعما كل وحده مثلا 32 قال لك سيت اكسيون دو لورمون اونتي ديوريتيك. ما كنعرفش نخدم في الطاويلي. سيت اكسيون دو هرمون اونتي ديوريتيك بالحق بلاتي نشوفوا بعدا هو تيوب كونتورني بروكسيمال. قلت لكم هو اللي كيكون لاصق ديريكت في الغلوميرول هو بالنسبه لبي لانس دو اللي ديسوندونت. بالنسبه للسي لانس دو اللي اسوندونت بالسي دي لانس يعني ماشي لانس عفوا تيوب كونتورني ديستال. و هو التيوب كونتورني عفوا ماشي تيوب كانال كوليكتور. واخا بالنسبه سيت داكسيون دو هرمون اونتيوريتيك يعني ادي اش. قلت لكم فين كيخدم هذا في لو تيوب ديستال و كوليكتور. قلنا في 1 و في 2 كاينين في ديستال باش قلت لكم كيوقع غير ابسوربسيون داكشي في 1 في 2 يعني تما كتبين مع واش يقولوا له اللي هو كوليكتور او ديستال اللي هو دي. سيت دو ريابسوربسيون اكتيف دو ان ا بلس. عندنا ا سي دي يعني بروكسيمال والسي اللي هو اس دو اللي ديسوندونس والدي اللي هو دي فين هو دي اللي هو ديستال. بالنسبه للكوليكتور ما كاينش حتى كوليكتور ان ا سي ال ماشي ان ا بلس. 34 سيت دو ريابسوربسيون اوبليغاتوار دو لو. هذا باين
اللي هو تيوب كونتورني بروكسيمال اللي هو A. سيت داكسيون دو فورميزيد قبيله شفناها قلنا هو سي هو سي عفوا هو لانس دو إلي ascendante. 36 سيت de l'osmolarité tubulaire et supérieure à celle du plasma B. هذا B اللي هو لانس دو إلي ديسوندونس، يعني فيه تشوف l'osmolarité زعما كرا الماء تما، يعني اصلا هو سولمو الماء. La rhénine est produite et sécrétée à partir de sels granulaires situés dans في كي تفرز لنا الغينين. قلت لكم في ديك الشبكه تما الفوا يعني الكبد كيفرز لنا الغينين كي اكتيف لنا الانجيوتنسين 1. انجيوتنسين 1 كيتزاد عليه واحد الانزيم اخر اللي كي اكتيفيه يعني كيفرزوه لنا الرئتين لي بومون، من بعد عاد كيعطينا انجيوتنسين 2. انجيوتنسين 2 عاوتاني قلنا عنده 3 د الحاجات كيعمل لنا كيفافوريزي كدا وكدا وكدا. المهم نساو عليا تشوفوهم في ديك الفيديو. اذا هنا قال لك الماكيولا دان ساسيل دو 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 دو. المهم داكشي كامل ما كاينش، يعني ما كاين حتى شي سؤال صحيح تما. 38 parmi les proportions suivantes concernant le tubule عفوا proximal qui sont celles اللي هما vrai ياك. قلنا هو فيه 65 ultra glomérule et réabsorbé et retourne dans le sang. La réabsorption de cette portion du néphron n'est pas régulière. قلنا ماشي régulier ولا ماشي contrôlé، يعني obligatoire، ماشي régulier par les hormones. ما كاين حتى شي هرمون كيتدخل ليه. بيان كو لاطيبي هنا عنده الاطيبي ما عنده حتى علاقه بهذا التيوب هذا. لو ليكيد انترون دون لانس دو اللي ريست ايزوتونيك او بلازما انفيرون 300 اوسمات. هذيك الوحده العجيبه هذيك كاينه في ديك وريت لكم 300 نشوف لها قلب عليها زعما باش نوقف بعد هي هادي صافي نبوتوها باش ما نعطلوش فيها الوقت. هنا قالك tous les événements suivants que se produit dans la branche descendante de l'Inst اللي سول ليكل هنا عندنا دم كاملين يعني فيهم يعني لا ريجيون بروفوند الاخرى هذيك الاولانيه يعني ما عندها علاقه بلانستو اللي بالحق صحيحه. لو ديفيوز فاسيلمون بار لوسموس هذه صحيحه. لو ريابسوربي بار ترانسبور اكتيف لا ريابسوربي يعني سوبليمونتير ماشي ما كاين حتى شي ترانسبور هنا. هذه هي اللي خاطئه صافي. À l'extrémité de boucle, la concentration de liquide tubulaire augmente et son volume est diminué. علاش؟ حيتاش اللانس دو اللي هو رقيق عليها. Parmi les proportions suivantes concernant la régulation rénale de liquide acido-basique شنو هي اللي خاطئين هنا؟ Le rein peut filtrer et sécréter les H+ dans le liquide. Dans le liquide tubulaire. Les reins pouvant filtrer et sécréter les H+, les ions H+ dans le liquide. الكيد قالك هنا اصلا شنو هما اللي خاطئين. عفوا انا كنعاود نقرا زعما هذه صحيحه حيت البارح قلت لكم لي غا بوفون فيلتري اي سيكريتي لي زايون دو لو H+ dans le liquide ياك. لي غا عاوتاني ريابسوربون نورمالمون لا توتاليتي هادي حتى قلت لكم بيكربونات حيت البيكربونات يعني كيكونوا بزاف. نورمالمون اون سيغتان كونتيتي د H+ اي اكسكريتي هذه خطا حيتاش ما حنا قلنا كتريابسوربو كتفلتر عفوا وتسكريتا ياك. اي متى كيوقع على الاكسكريسيون ملي كنبغيو يعني اكسكريسيون دو H+ اي برودوي ملي كنبغيو نبرودوي دي نوفو بوكربونات عفوا وملي كيكون عندنا يعني بار لو تامبون امينيومون. ديك السؤال ديك الورقه الاخرانيه نسيت انا نسيتها بدات تنسى عليا. المهم شوفوا في اخر ورقه في البوليكوب غتلقاوها واخا. فين انا لو بيكربونات filtré présent dans le filtre est réabsorbé directement en tant que يعني البيكربونات واخا. هذا الطيدي زعما
le nom du vaisseau sanguin fournissant le sang directement au glomérule artériole afférent. هنايا ملي كيدخل أول مرة كيدخل من les artérioles afférents واخا. La pression nette de filtration qui favorise la formation d'ultrafiltrate كتابة ما كتبانش مزيان ياكم ياش قلنا هي 10 قلنا ديك 60 ناقص 30 زائد 20 هي 10 كتجي واخا عقلتو عليها كانت في الأول أول فيديو يمكن. Parmi les événements suivants quel celui qui ne se produit pas dans le tube contorné proximal. Na+ est activement pompé يعني Na+ كاينة à partir d'une concentration élevée dans le filtrat. Na+ diffuse passivement هذه صحيحة ياك. Cl suit passivement le Na+ à partir du filtrat vers les cellules épithélioires هذه صحيحة. La réabsorption de soluté du silice infiltrant entrant dans le lens de Elie très dilué. De soluté du silice infiltrant شو من بعد هدايا lens de Elie يعني هذه خاطئة حيتاش هذه يعني كتعلق بلانس دو إلي أصلا ماشي تري ديلوي تري موان. Parmi les proportions suivantes أنا هادي كنت مازال ما راجعتهاش هاد concernant le tube proximal كي سي فون شنو اللي خاطئة. هذيك الأولى صحيحة قلناها قبيلة. لا réabsorption ني با ريغولي هذه صحيحة بي شفناها قبيلة. سي بيان كنا طيبي قلنا هذه قبيلة خاطئة والأخرى كنا قلنا صحيحة يعني هذا أصلا في السؤال معاود. Parmi les événements suivants دابا 5 السؤال الخامس quel celui qui ne se produit pas dans la branche descendante de le lens de Elie يعني NaCl يعني كيدخلنا حتى هذا السؤال معاود كاين ع H+ ع الماء عفوا اللي في descendante ياك. Lorsque la concentration de vasopressin ou l'ADH augmente dans le sang les membranes des canaux collecteurs devient moins يعني كنشوفوا الADH نمشي للفقرة الADH يعني الفازوبريزين نشوفوا شنو كيعمل لنا كامل les canaux apparaissant dans les membranes cellules. المهم الكتابة دي كاع ما كتبان لي نهائيا. يعني هذا الامتحان ما كيبانليش فيه يعني الامتحانات كاملين ما بانوليش زعما فيهم الاخطاء من غير ديك وحده كنت شاكه فيها قلت لكم تنعاود نرجع ليها كنت دوزت لكم عليها واخا. il s'agit de l'hormone lesquels 7 عفوا lesquels parmi les énoncés suivants concernant l'aldostérone يعني l'aldostérone شنو هو اللي ما كيعملوش هنا. il s'agit de hormones المهم هاد الاولى خاطئه حيت هو ملي عاد مشيت شفت التعريف ديالو ما لقاش هكا. il favorise la réabsorption de l'eau داكشي هذاك السؤال بصحيح. il stimule sécrétion هذا بثلاثه بهم كنت قلت لكم كي favoriser يعني sécrétion de K+ ou la réabsorption de Na+ ou la réabsorption de H2O ياك. parmi les substances suivantes qu'il s'est filtré et filtré puis complètement réabsorbé par le néphron هو الجلوكوز قلنا هو اللي كيتفلترا من بعد يتريابسوربا كومبليتمون ما كيبقى منه والو هو الجلوكوز. البروتين قلنا اصلا ما كيتفلتراش الانولين كيوقع له الاكسكريسيون. علاش قلنا يعني حنا نشوفوا الباساج ديالو كامل من الاول حتى الاخر حتى كيتكريطا باش كنحسبوا لو طو دو فلتراسيون غلوميرول. لوري اصلا راه هو لوري. parmi les proportions suivantes قياسها مع البروبورسيون proposition بعد مشيت البروبورسيون suivant concernant le transport de glucose et des acides aminés dans le néphron quels c'est qui font ياك le transport du glucose et des acides aminés. Ils sont librement filtrés
قالك شنو بعدا اللي خطأ هما ليبرمون بصح ليبرمون فيلتري دون لو غلوميرول نورمالمون ابسون دون لورين. علاش ابسون دون لورين؟ حيت هما اصلا كيتريابسورباو وما كيبانوش في لورين. ils sont réabsorbés par des mécanismes de transport actif primaire. حنا قلنا في تيب كونتورني بروكسيمال كيكون عندنا transport actif primaire plutôt que secondaire. ils sont réabsorbés complètement عفوا actif التي réabsorbés par des mécanismes de transport actif primaire. خطأ عفوا secondaire ماشي primaire. secondaire قلت لكم primaire فين كاين في ديستاليوم كاين ولا باش هنا مع secondaire ما كاينش primaire نهائيا. parmi les دابا 10 انا ما كنقولش الارقام. parmi les proportions suivantes concernant l'hormone ديك ADH عاوتاني antidiurétique qu'il faut ياك اللي عاوتاني خطأ ياك. ADH est synthétisé par des neurones يعني صحيحة يعني كيتسانتيزا في ديك لي غلوند قلنا لي في الدماغ. ADH سوليي ريسبتور صحيحة. ADH لي بغيدم كاملين كاينين في الكور اللي تسمعوني كنقول يعني مفهومة يعني ديريكت في الكور غتلقاه. ADH est libéré lorsque les osmorécepteurs هاد لي osmorécepteurs ما كايناش ديتيكطون اولا ديتيكطون اون ديمينيسيون دو لوسمولاريتي سانغين. هذا كيفافوريزي لنا الريابسوربسيون د H2O د Na+ ولا يفافوريزي لنا السيكريسيون د K+ يعني ما عنده علاقه بلوسمولاريتي ولا اون ديمينيسيون بعدا ماشي اون ديمينيسيون خا كل لوسمولاريتي عندها علاقه بالماء. اولا لوغمونطاسيون ماشي ديمينيسيون تما راه مسطرين لك ايبوتونيك ايبرتونيك ياك نبدا ننسى عليا هادي. parmi les propositions أنا وليت كنقولها مزيان دابا suivant concernant la régulation rénale de l'équilibre acido-basique qu'il sait faut عاوتاني régulation rénale. le rein peut filtrer et sécréter les H+ هادي شفناها قبيله شفنا هادي شفناها في هاد الامتحان هذا شفناها صافي باينه هادي باينه. parmi les fonctions suivantes quelles sont celles assurées par les capillaires glomérulaires. les capillaires glomérulaires شنو كيوقع عندنا parmi les fonctions suivantes quelles sont assurées. عفوا الكابيلار glomérulaire شنو كيعملوا لنا عفوا la filtration du plasma sanguin la sécrétion قلنا كتكون في لي تيبول ياك la sécrétion les hormones la sécrétion d'eau la formation de l'urine finale la formation de l'urine primitive. la formation d'urine primitive انا هادي يعني ما la formation d'urine primitive يمكن كاينه في الكورونا ما انتبهتلاش. المهم la filtration du plasma sanguin صحيحه. sécrétion كيعملوها لنا دي غلاند هم اصلا مكتوبه تما يعني كتكون في اليوتيوب ماشي تما. la sécrétion d'eau يعني في اليوتيوب حتى la formation de l'urine finale في اليوتيوب كوليكتور ياك علاش هو اخر تيوب يعني كيوصل له كي لا فالور يعني راه هي 100 وهذه بلا ما نقول لكم يعني شنو هو لو طو دو فيلتراسيون غلوميرولير هي 180 لتر باغ جور اللي هي 125 مليلتر باغ مينوت ياك. كيل سون يعني حنا في السؤال كنا عاد دابا في السؤال 13 دابا غنمشيو للسؤال 14 انا كنسى ما كنقولش الارقام. كيل سون لي كومبوزون دو فيلتر غلوميرولير. الفيلتر غلوميرولير فيه لو فيه لي سيل فيه الجليكوز فيه الايريتوسيت. هاد لي ايريتوسيت البروتين قلنا اصلا ما كتوقع لهمش الفلتراسيون يعني ما يكونوش في لو فلتر. حنا عندنا في لو فلتر غلوميرولير يعني كيكون يعني في البلازما غلوميرولير كيكون هذاك الشيء اللي كيوقع له الفلتراسيون. لا بارير دو فلتراسيون غلوميرولير اي كومبوزي دو يعني لا بارير هذا هما ديك لي بارير قلت لكم هذا بحال الكسكاس يعني فهمتوا يعني البارير هادي شفناها في اول فيديو قلت لكم ها الفلتراسيون كتوقع لنا في الغلوميرول والغلوميرول فيها شي تيوات ديك التيوات كيتكونوا زعما من 3 لي بارير فين كيوقع لنا الفلتراسيون لي سيلول ايبيثيليال اللي هما لي بودوسيت ولي بور والممبران بازال ياك. لو غليكوز اي سيكريتي هنا دابا حنا في 16 لو غليكوز اي سيكريتي دون لو تيبول بروكسيمال. اولا هاد الجمله هذه بحد ذاتها خاطئه علاش حيتاش الجلوكوز ما كيوقعلوش السيكريسيون كيوقعلو الريابسوربسيون يعني حتى سؤال تما ما صحيح ياك.
شنو هما هذا من الكونطرولات. انا الكتابه هادية اصلا يمكن هادشي هذا اصلا معاود، واخا ديك الساعه ننزل لكم هدايا. لوسون بلاتي نتا نصب شي امتحان نوقف بلاتي باش ما نضيع لكم شي الوقت. انا مبغيتش نزيد نطول الفيديو بان لي طويل. قال لك هذه البارح شفتها معكم ديك الفازو ديلاتاسيون ديال الارتيريول افيرون، الفازو كونتراكسيون الارتيريول ايفيرون. قال لك لي فاكتور تا المهم السؤال قراوه راسكم اللي هو 17. امتى كيكون عندنا اوغمونطا لنا لو طو دو فلتراسيون غلوميرولار، يعني الديبي دو فلتراسيون غلوميرولار ملي كيكون عندنا الفازو ديلاتاسيون ديال الارتيريول افيرون يعني كيكون واسع، وكيكون عندنا الفازو كونتراكسيون ديال الارتيريول ايفيرون. صافي هذا باين. بالي الفيديو طولته بزاف بالحق، بعد منا كنناقص عليهم حيت اصلا ديجا معاودين. قلت لكم ديك الفيديو شنو كنعمل لنا الماكيولا دانسا. كل مره كيقطع لي شي واحد الفيديو سمحوا لي. قال لك هنا تو ايكوريكت. المهم قراو هادو هما. بان لكم باش ما نطولش الفيديو بزاف، بان لكم شي حاجه مفهوماشي زعما سكريني وسردوها لي. هنايا لو فاكتور هنايا 22 كنت كنقول لكم، هنا 21. هادشي كامل كنعملوا لنا الماكيلا دانسا. اصلا هذا الشيء اللي كنعمل صافي 22. هادشي اللي كنعمل الماكيلا دانسا. يمكن لكم تكتبوهم غير من هنايا صافي بلا ما تبقى تمشي للبوليكوب. واخا 21 مروحه 21 فاكتور ارتيريال ناتوريتيك بروفوك. البارح شفنا ديك الفاكتور ارتيريال ناتوريتيك قلنا ان اف الى عقلتو عليه، وقلنا هو واحد الهرمون بيبتيديك اللي عملنا ديلاتاسيون دي زارتيريول افيرول يعني ديك الفيديو شنو هو هذاك اللي فيه 24 يمكن هو هذاك، ولا اللي موراه، ولا ما قبل الاخر، ولا الاخر، ولا ما عرفتش. فاتي نشوف البوليكوب يمكن ما قبل الاخر. كيعملنا ديك العوارض ديالو. خصكم فاكتور ارتيريال ناتوريتيك ان اف. خصكم تشوفوا شنو كيعمل لنا وما تصيبوا تما. يعني من هادو ما كاين ديمينيسيون دو لا ريابسوربسيون دو الصوديوم، ما تبقى ماشي صحيحين. ياك 20 عاوتاني طونيور دو تابل تنقراو ونرجع نكمل. ومن قال لك انجيوتنسين 2 شنو كيعمل لنا. قال لك لوغمونطاسيون الاولاني عنده يعني تيب بروكسيمال ما عنده علاقه بالانجيوتنسين. فازو كونتراكسيون سيستيميك لا، يعني حنا شنو كيعمل لنا في ديك وقيله في الفيديو الثاني ما كيعملناش الفازو كونستريكسيون. يعني حنا كنمشيو عندك الانجيوتنسين 2 قلنا حنا عاد 3 الحاجات اللي كيعمل لنا، الاخرين كاملين يعني حتى حاجه ما صحيحه هنايا. واخا لانج دو إلي لارج اسوندونت دو إلي هما هذا قلت لكم والسي اللي صحيح هذا دوزناه انا ما عقلتوش. المهم لانس اسوندونس دي إلي ماشي اللي قريتها قبل ما نقراها تما. شنو هذا عاوتاني لو ريسبتور سونسوريال. دابا حنا في السونسوريال هنا. المهم دابا الفيديو طوال بزاف. الا بقى خصكم امتحانات ولا بغيتو نصحح معكم امتحان نورمال ساعك قولوا لي على حسب الوقت واش يبقى لكم ولا ما يبقى لكم باش ما نعطلكمش وصافي. وشكرا بزاف والله يوفقكم ان شاء الله يا ربي بالنجاح. بالنسبه من بعد الامتحانات هنا ما باينينش مزيان. اللي عنده شي امتحانات هيدا باينين يصيفطهم لي، ولا بغيتو هاد الديابو هاد ديك الساعه نصاوب لكم. وشكرا والسلام عليكم الله يوفقكم.